عليك انت، لا شغل لا عمل، 24 ساعة قاعدين على العبادة. هذا لو تصلون، لو تعبدون الله، لو تقروا لكم شيء كان استفاديت. وهسه انا شو مستفادة من عندك؟ ولا هذيك الفوق بالغرفة لا شغل لا عمل، فرحانة عندي بنيه اني، لا دراسه، لا تقول اساعد امها بالبيت، كل شيء ما مستفادة من عندها. وهذاك الثاني، هذاك راسه شقده، قاعد بالغرفة يلعب ببج، ما ادري يلعب، شغل عمل، عود انا خلفت ولد، فرحانة حالي حال النسوان. وذاك الثالث اللي بالغرفة منهمج، ايش طوله شعرضه، لا يقول اروح اتسوق لامي، لا يقول اساعد امي، اكنس بالبيت وياه. مسوي لروحكم زلم، لا شغل لا عمل. غضبت عليكم والله العظيم الا اهج من البيت واخليكم هنا. يلا خلي اشوفكم من تعرسون تصيرون النسوانكم هبة ريش.